ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ ان شاء الله رب تكونوا بخير. ان شاء الله في فيديو النهارده هقول لكم على ارخص بروتين باودر تقريبا في مصر، او يمكن يكون بصراحه ارخص مصدر بروتين تقدر تدخله مقارنه بالاسعار اللي احنا فيها دلوقتي. انا بذات نفسي اصلا كنت بستخدمه، يمكن يكون من شهرين او 3 بدات استخدمه، وهو فيجن بروتين من شركه ادفانسد، اسمه جو فود فيجن بروتين. حتى هو من شركه ادفانسد، حتى هتلاقوها هنا لو واضحه عندكم كده. هو يعد قريب جدا او شبه زي ليميتلس فيجن بروتين، نفس الفكره يعني. فانا قلت بصراحه يعني انا استخدمت المنتج ده يمكن بقالي مده حبه حلوه، فقلت ان شاء الله الفيديو بتاع النهارده هتكلم معاكم عن المنتج ده من الناحيه العلميه وفي نفس الوقت من ناحيه تجربتي الشخصيه ليه. اول نقطه، يمكن اهم ميزه في البروتين ده، اكبر ميزه فيه بجد يعني سعره. هو انا شايف يعني انت هتجيبه عشان سعر رقم واحد. سعره 320 جنيه. طبعا انا يعني عارف اغلبكم مستغرب وكده، لكن لا، انا لسه مشيك النهارده سعره على امازون ايجيبت كام؟ ب 320 جنيه. يمكن انا لما جبته كان تقريبا ب 300 جنيه او 280 ساعتها. بس هي الفكره يعني اللي انا بتكلم يعني عليه ما زادش قوي مع الاسعار. وزن العلبه كيلو و85 جرام، والسكوب بتاعه بيكون وزنه 35 جرام، وفيه 25 جرام بروتين و135 كالوري. حتى تلاقي الكلام مكتوب هنا عندكم. طب هل الكلام او السعرات والكلام المكتوب ده هنا صح 100% ولا لا؟ انا بصراحه لو تسالوني، انا بصراحه فاقد الثقه في الشركات المصريه، فما اقدرش اقول لكم ده صح بنسبه 100% او متاكد من الموضوع. ولكن لو تسالوني بصراحه، انا بالنسبه لي مقارنه بالسعر اللي انا دافعه ده، يعني على سبيل المثال لو حتى ان شاء الله في نص كميه البروتين دي، انا برضو انا شاري، انا عايزه، يعني مفيش مشكله. وطبعا قبل بس ايه ما حد يجي يجري لي يقول لي ايه الحق ده البروتين النباتي ده مش كامل الاحماض الامينيه والكلام يعني اللي ايه طحنا فيه 100 مره يعني. فاحب اقول لك لا، البروتين الخام او معنى صح البروتين الباودر ده اللي بيكون معمول فيجن بروتين، لا بيكون كامل الاحماض الامينيه. ازاي يعني؟ هم بيكونوا مجمعين اكتر من مصدر بروتين نباتي ومجمعينه مع بعض. يعني على سبيل المثال يشوفوا على سبيل المثال الرز مثلا فيه احماض امينيه اساسيه مثلا ناقصه، طب مثلا البسله فيها الاحماض اللي ناقصاه، فيبتدي ده يزود ده وهكذا. يعني هو من الاخر كده بيجيب لك اكتر من مصدر بحيث يزودوا بعض، فتاخد انت في الاخر الاحماض الامينيه كامله. وعلى حد ما هو مكتوب المفروض المصادر البروتين النباتي اللي اتعمل منها هي الرز والبسله، على حد مكتوب هنا يعني. وفي نفس الوقت بيقول لك ان هو ما فيهوش سكر. يعني لو جيت قريت هتلاقي مكتوب زيرو شوجر مثلا. وفي نفس الوقت بيقول لك ما فيهوش لاكتوز، وفي سكر دايت ستيفيا، يعني هو الحاجه اللي مستخدمينها عشان يكون في طعم السكر بتاعه. ويعد البروتين ده نفس فكره ليميتلس فيجن بروتين بالظبط. فانا اصلا كنت عامل فيديو عن ليميتلس فيجن بروتين، فانصحك تروحوا تشوفوه الاول. كنت قايل فيه تفاصيل اكتر وكده عن البروتين النباتي عامه. وطبعا النسب او هم عاملينه من ايه، وفكره صفر سكر وكل الكلام ده كله، ده الكلام اللي هم كاتبينه. يعني انا مش جايب حاجه من عندي، هو كاتب لك زيرو شوجر. فهل انا متاكد من الكلام ده ولا لا؟ لا مش متاكد، وزي ما انا قلت في الاول. ولكن انا بقول لكم الكلام المكتوب. وانا اتكلم معاكم بصراحه، يعني المفروض اغلب الشركات اللي ليها دعوه بالغذاء او كده ليها نسبه ايرور من 15 ل 20%. فانا بالنسبه لي لو شركه زي كده يعني وصلنا لغايه بس ان شاء الله ال 15 او 20% نسبه الايرور دي، انا بالنسبه لي تمام جدا، ممتاز جدا يعني. ولكن الفكره انا مشكلتي ان الموضوع ما يتعداش كده ويضرب. يعني لسه كنت بتكلم في البروتين بارز وكده، لا بتلاقي الموضوع بيضرب بالضعف. نتكلم بقى في نقطه التجربه، طعمه بصراحه وحش جدا، ولكن بصراحه عشان سعره كله يهون. يعني حتى ان شاء الله لو كان طعمه ايه انا هشربه. انتوا مش شايفين سعره كام؟ وتقريبا مش متوفر منه غير طعم الموز بس، وهو بصراحه مش حلو. ولكن بصراحه انا مثلا بحط عليه مثلا لبن او كاكاو او كده، بيظبط الطعم بتاعه شويه. ولو انت عايز تشتريه، عايز تعرف تجيبه منين، اول حاجه ممكن تخش على الفيسبوك، تروح على صفحه ادفانسد تسالهم ان انت عايز تشتريه وكده. تاني حاجه ان انت ممكن هتخش على امازون ايجيبت دلوقتي اللي هو سوق. انا يعني كنت لسه اصلا مشيك عليه، لقيته موجود هناك بيتباع، وانا اصلا كنت شاريه من امازون. وبرضه هتلاقيه في الصيدليات، ونادرا اما تلاقيه في محلات المكملات الغذائيه. وبس كده. لو اي حد عنده اي اسئله وكده ممكن يسالني تحت في الكومنتات.